السلام عليكم دوزيام اني سيونس. اليوم ان شاء الله باش نخدمو مع بعضنا كور شيمياء اورغانيك ستركتور اي نومنكلاتور دي هيدروكاربور اليفاتيك. تابعوا مع بعضنا. الكور هذا ان شاء الله يا جماعه باش نقسموه لدروا بارتي الاولانيه ستركتور دي هيدروكاربور اليفاتيك، البارتي الثانيه نومنكلاتور كيفاش نسميو شين كربوني، والبارتي الثالثه دي زيكزرسيس. نبداو مع بعضنا par définition. Les hydrocarbures aliphatique sont des composés organiques constitués uniquement de carbone et d'hydrogène. تلقاو فيه juste كان carbone وhydrogène. Leurs chaînes carbonées sont ouvertes et leur formule générale est CXHY. Les X et les Y sont des entiers تنتعرفوا عليهم بعد شوي. chaîne carbonée saturée et chaîne carbonée insaturée. Les hydrocarbures aliphatique راهم يتقسموا لتروا familles. أول famille هما les alcanes formés par 4 liaisons simples ou deux formules CnH2n plus 2. Exemple, لو كان عندي 4 كربون l'hydrogène باش يكونوا 2 fois 4 égale 8 plus 2 10. simple. وعندهم لي ليزون سامبل هما هذو، شفتوهم كل دي ليزون سامبل. الفامي الثانية les alcènes formés par une double liaison et deux liaisons simples de formule CnH2n. donc هذه double liaison، هذه double liaison، وهذو اللي على الأطراف deux liaisons simples. الفورمول متاعهم سيم par exemple 3، الأش باش تكون 6. الفامي الثالثة les alcynes formés par une triple liaison et une liaison simple de formule CnH2n-2. هذه هي التريبل ليزون. والفورمول عنا لو كان عنا C5 par exemple، الأش باش تكون 2 fois 5 10 moins 2 باش تكون لك 8. نتعداو. La famille alcane dite chaîne carbonée saturée car toutes les liaisons carbone-carbone sont simples. شو معناه؟ par exemple ناخو CH3 CH2 CH3. الليزون هذاما يكونوا كان سامبل. كي تراو لي ليزون سامبل تعرف روحك راك تخدم افيك لي زالكان. Les alcènes et les alcynes dites chaînes carbonées insaturées car elles renferment au moins une double liaison والا triple liaison. كيما ما شفنا في الفوتو اللي قبلها راهو لي زالسين ولي زالسين باش نلقى فيها يا اما دوبل ليزون، لحظه، يا اما دوبل ليزون يا اما باش تلقى تريبل ليزون. كاين دوبل ليزون رانا نحكيو على لي زالسين، كاين تريبل ليزون رانا نحكيو على لي زالسين. نتعداو فورمول ديفلوبي اي فورمول سيمي ديفلوبي. ناخذ اكزامبل نتاع الالكان C4. الالكان C4 كيف ما قلنا بكريك يبدا عندي C4 راه باش تكون عندي H fois 2 2 fois 4 بليتو plus 2، معناها باش يكون C4 H 10. نحسبوهم كربون 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك الفورمول نتاعنا صحيح. باهي اول عام قرينا الرجل دوكتي. شنو تحكي الرجل دوكتي؟ اللي الكربون عنده حق في 4 ليزون. هام لي 4 ليزون، ليزون 2 3 et 4. هذه تتسمى فورمول ديفلوبي. بالنسبه للفورمول سيمي ديفلوبي اهي شفتهم لي 3 كربون هذم اللي على جنب يتلموا مع بعضهم، لي 3 هيدروجين بليتو اللي على جنب يتلموا مع بعضهم يوليو كربون سي H3. اللي بعدها عنا
H2 هاي CH2 اللي بعدها CH2 هاي CH2 الأخرانية CH3 هذه CH3. alors هذا هو الفرق ما بين فورمول développée et formule semi développée. سهلة على الآخر. توا شنو معناها شين لينيير وشين غاميفي؟ شين لينيير وشين غاميفي هذا أهم حاجة باش يساعدونا في النومنكلاتور. شين لينيير كيف نشوفوا مع بعضنا لهنا، شفتوا شين هذيا لا بلو لونغ اللي فيها أكبر عدد نتاع دي كربون تتسمى شين لينيير، هذيك الشين برانسيبال. الشين غاميفي هما هذيما لي راميفيكاسيون، عبارة تخيل عندك انت شجرة وذاكم الفروع نتاعها، الغصن هذا ولا الساقل بتاع الشجرة هما الشين لينيير والفروع هما لي شين غاميفيي. تعداو توا شنو معناها ايزومير دو شين وشنو معناها ايزومير دو بوزيسيون وشنو معناها ايزومير جيومتريك. بالنسبة ايزومير دو شين شوفوا في لي دوز اكزومبل عندنا 4 كربون، الاولانية لينيير سامبل ما فيها حتى شيء، الثانية 4 كربون اما في البوزيسيون هذه 2 باش نلقاو عندنا راميفيكاسيون. هذا يتسمى ايزومير دو شين، معناها عندهم نفس الفورمول جينيرال مي مش نفس الشكل. اون باس ايزومير دو بوزيسيون، تفرجوا هذا ما 4 كربون اما لاحظوا اللي عندي لهنا اون دوبل ليزون. شفتوا ليزون كي نحسبوا راهي هذه 1 هذه 2 معناها الدوبل ليزون عندي في البوزيسيون 2، بينما في الاكزامبل بي عندي الدوبل ليزون موجوده في البوزيسيون 1 2 3 في البوزيسيون 3. هذا يتسمى ايزومير دو بوزيسيون. ايزومير جيومتريك، ايزومير جيومتريك ناخذ الاكزامبل هذا والاكزامبل هذا، عندنا دو زيزومير، الاولانيه تتسمى زد والثانيه تتسمى او. زد هي هذه، شوفوا CH3 CH3 مقابلين بعضهم ومن اللوطه H هذه تتسمى زد، هذه باش تكون HCH3 و CH3H هذه نسميوها او. كملنا البارتي الاولى، توا نتعداو من بعضنا البارتي الثانيه نومنكلاتور.